बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जाहिद अंजम टीवी में खुश आमदीद। तो शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه بما يشاء. Thanks for watching. Allah Hafiz.